السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الفيديو نتاعنا اليوم راح نتكلموا على واحد الحقيبة اللي دايرة حاله، ونتكلموا على الحرفة اللي راهي tendance وعاودوا رجعوا ليها، هي الحرفة تاع امهاتنا وجداتنا اللي هو الكروشي. وكامل تعرفوا الكروشي وراهم يديروا دورات بدراهم، هنا راح تديها باطل. راح نبداو في الحقيبة. bien sûr خيرت الكبه تاع صوف لون رمادي. بالنسبة للصوف راهي دير 6000 وكاين 7000. voilà نبداو في الخدمة نتاعنا اللي هي نخدموا هذه السلسلة كما راكم تشوفوا هنا. بطأت الفيديو باش تفهموا الطريقة، راهي اسهل ما يكون. هذه هي السلسلة اللي راح نبداو بها القاعدة نتاع الحقيبة. الفيديو هذا درتو اللي حبت تتعلم ولا اللي حبت تدي فكرة، تعرف كروشي وتدي فكرة، parce que راه داير حاله وراهم يديروا به مشاريع ما شاء الله. هذه راهي دايرة حاله هذه الحقيبة. bon هنايا درت السلسلة تاعي طلعتها. voilà ها هي الطريقة. من بعد ما تكملوا راح نقيس، ديري القيس اللي كي حباتو، الكبر اللي حبيتيه. انا درت فيها 35 سنتيمتر، تعبري بالمسطره ولا بالمتره. 35 سنتيمتر اللي حبيتي دير 30، حبيتي ديري 25، حبيتي ديري 40، كيما حبيتي. من بعد هنا نبدا نخدم في les brides نتاوعي. صافي كيفاش نديرهم؟ ندور على هذيك السلسلة اللي خدمتها، في كل غرزه نخدم bride، في كل غرزه نخدم bride. دوك تشوفوا كيفاش تخرج لك. ها هي سما عمرت هذيك السلسلة، عمرتها كامل ب les brides. من بعد كي نكمل السطر الاول ندور غير فما وندور ونبدا نبني كل bride نبني فوقها bride هكذا. هذه هي القاعدة، كل bride نبني فوقها bride. صافي نكمل وندور. voilà من بعد ما كملت السطر، يعني بعد ما درت، دوك نبدا نخدم نطلع 3. كي نكمل الدورة الثانية ووصلت للدورة الاولى نقفلها، ومن بعد نطلع ب3 سلاسل ونبدا نخدم في les brides نتاوعي. كيفاش نخدمهم؟ ندير bride ونحسب زوج، نخدم زوج سلسلات، ومن بعد ندير نحسب زوج brides ونخدم فوقها bride، يعني نخلي فراغ تاع زوج brides، bride زوج brides فارغين. voilà هاي ان شاء الله تكونوا راكم راهي واضحة الخدمة ولا تخرج كيما ال filet. ها هي باينة هنا، راهي باينة هنا. كملت صافي. هنا راني طلعت بزوج كبات تاع الصوف، طلعوا لي زوج كبات، شوفوا كيفاش خرجت. وهذه الثالثة راح في السطر الاخير. السطر الاخير واش ندير؟ ندير bride فوق bride، وهذاك الفراغ ندير bride. هذا ما كان كيما راكم تشوفوا، نبني فوق ال bride bride، وفي الفراغ ندير bride وحده حتى نوصل نكمل الدورة كاملة. هنا نقفلها بهذه الطريقة بتخرج لك الخدمة bien finie. ال crochet يحتاج la finition، الاساس تاعو هي la finition، لازم يكون bien fini. من بعد نعبر، نحكم ال filet تاعي هذا اللي خدمته، نعبر حبرت انايا 12 سنتي منا و12 سنتي منا، ونبدا نطلع في الوسط اليدين كيف كيف، نطلعهم بسلسلة كيما راكي تشوفي. من بعد نعبرها، طلعت فيها 20 سنتيم مطويه، معناتها 40 سنتيم. وانتي واش تحبي العلا، يعني 20 انا جاتني في les normes. من بعد نروح نكمل الجهة الثانية تاع اليد. هذه الجهة الثانية كملت الاولى، ودائما كي نكملوا هذيك الصف اللي راكي ركبتي فيه كمليه des brides وحده فوق وحده عادي. ومن بعد نخدم لكم des shorts، vidéo short باش تفهموا اكثر. خلوا عندكم هذا الفيديو ومن بعد نزيد نخدم لكم des shorts باش تفهموا بالتفصيل. من بعد هنا نركب اليد الجهة الاخرى، معناتها خليت 12 سنتيم، طلعت اليد كما راكم تشوفوا، ونروح للوسط هنا، ومن بعد تبقى لي هذيك اللي بقات، تبقى لي ثاني 12 سنتيم. هذه اليد الثانية. دوك نشوفوا الطريقة تاعنا كيفاش تلصقيها باش تخرج لك finie. Voilà هنايا جاتني قيس قيس، لازم نقيسوها كيف كيف مع اليد اللي راهي مقابلتها، اليد الاولى اللي درناها. Voilà ها هي هنا نحكمها نخدمها bride باش تجيك finie، وتكملي bride فوق bride حتى تكملي الصف الثاني. راكم تشوفوا هنايا بطأت الفيديو باش تشوفوا مليح الطريقة. ها هي هنا كملت الصف الثاني، دوك نطلعوا للصف الثالث باش نعمروا اليدين. Voilà هنا اليد تاعي ها هي هنا السلسلة، مش راح نخليها bien sûr سلسلة، راح نعمرها des brides كيما درنا مع الاول في la base، كل bride في غرزه، كل bride في غرزه في maille. Voilà هاي ال bride نتاعنا كيفاش نخدموها. Voilà لازم تعمري كامل اليد باش تجيك اليد متحوفه، يعني خدمتك كامل تكون متحوفه. لازم تخدمي الخدمة هذه قدام هذه. Voilà هنا راني عمرت اليد وراني حندور، هبطت هنايا وراح ندور صافي، راح ندير الصف الثالث تاع les brides، واحد اثنين وهذا الثالث، وندور باش نروح لليد الاخرى. بعد ما كملتهم نروح نزيد ندير deuxième tour فوق اليدين، و les brides هذوك تاع ثلاث صفوف اللي بقاو نديرهم maille serrée، ما نخدمهمش bride. هنا راني كملت الحقيبة تاعي، شوفوا كيفاش خرجت هايلة. Voilà هنا هذه درت لها هنايا هذه كما راكم تشوفوا تبقى اختيارية، حبيتي تغلقيها حبيتي تخليها كيما تحبي. Voilà تقدري تحطي فيها صوالحك. هذه bon راح نمدها لبنتي تكمل بها هذا الاسبوع التالي تاع الدراسة. تحطي فيها صوالحك نتيا كيما حبيتي. Bon هادو صوالحي انا، وبنتي bien sûr راح تحط فيها الادوات نتاعها باش تديهم، تدي parce que راهي تدي غير حاجة خفيفة، c'est pour ça ماشي راح تدي ال sac à dos تاعها. يعني خرجت تحفة وراح تمشي خاصة في فصل الصيف، تمشي بزاف، تدي فيها surtout اللي يروحوا la plage، تروحي تدي فيها حاجة خفيفة. Voilà وبنتي جربتها وعجبتها بزاف بزاف. ان شاء الله تكون عجبتكم الفكرة. سلام.